هنا. أجراس العودة لم تقرع، فكلام الأمس غدا حلما، للقدس صباح لن يطلع. افتح عينيك، ألست هنا؟ أجراس الأوبة لم تسمع، ما عادت قصتنا قدسا، فهوان اليوم هو الأفجع. فالقصة لاحت في وعد لشتات حشود تستجمع، فدهتنا النكبة ظالمة، وسكننا الخيمة والمهجع، وسلبنا شطر مدائننا، وحرمنا العودة للمرتع، وتلتها النكسة خائبة، وحذاها الجولان ليقطع، ودعوا بالقدس كعاصمة لكيان جار ولم يردع. أواصل سرد الواقع أم حسبي ما حاك لي المطلع؟ حقا آمنا أن لنا أجراسا يوما قد تقرع، أسفا غادرنا أوطانا وشربنا الغربة والموجع. حقا آمنا أن لنا أجراسا يوما قد تقرع، أسفا غادرنا أوطانا وشربنا الغربة والموجع. خدعنا فغدونا خططا لوحوش حروب لا تشبع، وهرمنا حتى شاب لنا أطفال ما زالت ترضع. فطريق القدس يطول بأرض دفعت ثمنا لا يدفع، منال القدس طريق فرق أرض الحب ولم يجمع. الآن وليس غدا، غنوا للشمس لكي تسطع. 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 قولوا للعالم آن لنا أن نسمع أجراسا تقرع. افتح عينيك. هل تعلمون يا سادة أن الأمم المتحدة عام 1949 أصدرت قرارها رقم 149 الذي يؤكد بشكل لا يقبل الشك حق الفلسطينيين بالعودة لديارهم؟ قرار قوبل بتجاهل إسرائيلي كامل وانتهاك عارم على مدى أكثر من 70 عام. تهجير، تنكيل، احتلال الضف والجولان، مستوطنات، والكثير مما يناقض كل قرارات المجتمع الدولي. حق العودة يتبع لحقوق الملكية الخاصة التي لا تزول بالاحتلال أو بتغيير السيادة على البلاد، وهو حق لا يسقط بالتقادم أي بمرور الزمن مهما طالت المدة التي حرم فيها الفلسطينيون من العودة إلى ديارهم.